صباح الخير حباباتي، صباح النور، صباح السرور. جيتكم اليوم بفيديو جديد باذن الله. قلت ما نزيدش نبطى عليكم، لاش ندير لكم خفافي باذن الله. جيتكم بفيديو جديد. هيا نضت الصباح بكري، حطيت العدس يترنخ وفرزت الدنيا خفافي. العدس هذا جيت لقيتو، قلت ربي واش خدمت، بالك قريب شهر ونص حنا نحوسو عليه. هاني نقص في البصل ندير غدايا. الدراري الله يبارك الصباح يصبحوا راكم تعرفوا يتلواو. هنايا هاني بديت نقلي فيه اليوم تاع عدس. راني قلت لكم اليوم وقت العدس، ان شاء الله ربي ينوب علينا بالمطر. العدس واللوبيا هما الصح، هما اللي يفكوا. ها اللي ما يلقاش واش ياكل يروح للببوطه. هنا الثوم، العدس يحب الثوم الله يبارك، والطماطم اليوم دوزنت برك. المهم قلت ندير واش ياكلوا. عاود تعرفوا ساعات نسطاو الحاجة ونديروها بالتاويل، ساعات كعور ومد العور. اليوم تاع كعور ومد العور. المهم اللي يقول الغدا ها الغدا، ساعات كيشرطوا ساعات هذه. المهم وشو كيجيو والله، المهم ياكلوا. كيجيو من المدرسة يجيو ميتين بالجوع. اها اها روح بابا، اها يا صاحي بني. هنا هاني نقلي، موالفه نحطو الساعة في الماء عاد يطيب الله يبارك. لاش تابع مع الطماطم كيما الحبوب اللي يطيبوا يطيبوا، اللي ما يطيبوش ما يطيبوش. كيما هذا ولا بالطماطم ولا زبدة. وكاين اللي كي واحد الوقت جبت اللوبيا غليات، ها هنا سقيت لهم كيما جاو من القراية، بالك جات نص نهار وهي تغلي ما طابتش. هنايا مع الطرز هذه الرشمه الله يبارك فارغة، بصح كي تعمر من بعد باذن الله نعتها لكم ساجيه. ترقبوني في الفيديو الاخر باذن الله نعتها لكم كاملة. ها صباح الورد، صباح القهوة. هاي هنايا احلى ازهار، احلى متابعين. ما تبخلونيش بال like وب les commentaires وب les j'aime. التعليقات نتمنى تكون ايجابية، واللي يديروا النقد نتمنى يكون بناء، كيما هكذا باه نديو الثقافات على بعضانا، نشوفوا كيفاه قادرة نهز لكم فكرة نتوما تهزوا عليا فكرة. حباباتي لا للنقد، انا اصلا النقد حتى ويكون بناء وحتى وتكون حاجة ما عجبتكمش، كاين اللي يوصلوا بطريقة الله يبارك كما نقولوا بالعامية حنينه، وكاين اللي الله يعني لو كان يبدلوا الاساليب même في قنوات اخرى. انا مثلا كما يقول الرسول صلى الله عليه وسلم قل حقا او قل خيرا او اصمت. هنا بالنسبة لحباباتي الخياطات اللي عندهم وقت طويل وهما يخدموا ويعياو، هذه الاله راهي يعني ما شاء الله تولهوا برك تدي لكم يديكم. ما ننصحش المبتدئات، ننصح خواتاتي الخياطات اللي بطاو في المهنة، راهي تعاون بالبزاف. اشريو ما تندموش. دير واحد 1900 هكذاك، 1,900,000، même هذه الماركة مليحة، راهي عاونتني بالبزاف، خاصة كي يجوك deux modèles كيف كيف تحطي وتقصي. هذه ماهيش اللوزنه الكبار و les ateliers الكبار تاع الجملة، ال détail حنا مستحيل باه ما تجيكش وحده تقول لك دير لي زوج حوايج ولا زوج سراول ولا. مليحة بزاف لزوج ثلاثة، ولا يجوك زوج la taille تاعهم قد بعضاهم، تفيد وتعاون وتضربي عصفورين بحجر. نتمنى ربي يطرح البركة ويقدرنا ويهنينا. والغيث يا حباباتي ديما دعيو ربي، كما في وقت سيدنا موسى اللي قال له هناك كاين واحد ماهيش صالح، قالوا عليها ما صبش المطر. نتمنى نصلحو، نتمنى ربي يهدينا. جايين وليداتنا للدنيا، نطلبوا ربي العزيز يصلح فيهم ويهديهم ويجيب لنا اللي فيه الخير. انا كي تصب انه يعني نشكر ربي حبيبي، ونتمنى والله تقول حارتها القطارات. كي تصب انه الناس تلبس، تاكل، تفرح، تزهى، الاسواق وتتغير، يتغير البيع والشراء ويتغير. ها هنا مع هادو مع الفصاله الصباح كي نفطن، كي نهبط ساعات l'atelier بنفسية متعبة، اقسم نبدا ساعات نجبد القماش ونزيد نردوها. هذه يعرفوها غير اللي بطاو في ال domaine كيما انا. تحية للخياطات المبتدئات المحترفات، والله نجبد القماش ونرد نقول ماشي هذا، ونزيد نجبد الثاني ونقعدوا ساعات الله يبارك يكون ال moral طالع اللي نبداها ويصلحوا ما شاء الله بكل. يعني نتمنى ربي حبيبي يعيننا في خدمتنا ويطرح البركة واللي يلبسوهم بالصحة والهنا. والتحيه لجميع المتابعين وجميع les clients تاعي. وان شاء الله نتمنى ربي خدمة الحلال يبارك فيها ربي. هكذا بالنسبة اللي يخدموا الكاطو، اللي يخدموا في domaine خلاف، اللي يخدموا في الادارات، المعلمين. المرأة العاملة تحية لها في جميع ربوع الوطن، من داخل الوطن وخارج الوطن. نصيحة، خدموا، عاونوا. وش هو المرأة ما لازمش تتعب روحها، وافراد العائلة ويوليو انتهازيين ساعات. ولادك ويلقاوك تمدي العطاء بزاف ويخرجوا كسالى، يولفوا الاعتماد. نتمنى تخرجوه من كيما نتوما، خاصة اللي يخدموا. قالك لا تعطيني السمكة بل علمني كيف اصطادها. كل يوم تجي ونعطيك، كل يوم تجي ونمدلك، تخلص. كاين نهار تلقاني ماشي قاعدة، تلقاني ماشي حوالي، بصح كي نعتك حرفه ولا نعتك domaine قادر تولي خير عليا، ترشق تولي خير عليا. كيما حنا دوك جايين، الانسان جاي يكبر، هادو المبتدئين يكون عندهم، حنا عندنا الخبرة، هما عندهم حوايج خلاف ثاني، عندهم الطاقات، عندهم الصغر، عندهم الصحة. ما اني ماشي كبيرة وماشي صغيرة، كما يقولها منتصف العمر والحمد لله. ان شاء الله نعتو لها تحية لرضا المتابعين. هنا ال registre تاعي تنهز فيه القياسات، ها هو. ديما شطبوا كيما اللي عندهم les commandes، ديما شطبوا، نظموا رواحيكم باه ما تخلطوش. انا ولا ساعات الطراف تجيبه لي تقول لي لا نولي هي تستهزا ما ترجعش. مثلا عدي بابا لاختيوتك، هي تبقى ما توليش ويتخلط. يا ماما هي عسرة. عسرة وانا ما عسراش. ها لبس بني، يا بسم الله، صحيت بني ما يديرش السماطه. خاي بس كي لبس لك وتخلص تروح، روح عندها. bye bye. هاي تابني الدب والصوير ده. Bye bye. هي تنام مليح ما ديرش السماطه. ها روح عند ختيوتك. هي هنايا كيما هذه الآلة الغش اللي خلاني نشريها، قماشة تاع الشتا. الله ساعات تقول قاعدة نفصل في الزنقل، كاين واحد الوقت والله يدي حتى تطرطق. كي جبتها نحمد ربي ونشكرو. شو الكتان مازلت نفضل بالمقص خير. القماشات الخشان يا اما تخدميها كهواية مرة في 15 يوم ولا في الشهر، يا اما تديري كما الشناوي كتر خيرهم. كاين وسائل بزاف يعاونوا الانسان كما يقولوها لا صحته بجل الحاجة اللي دير له الرفاهية وتعاونوا يشريها ومليحه، الله يبارك. والله ما من الموتور تاعها ما قدا وانا نخدم بها ما شاء الله. نتمنى نزيد نجيب وحده اكثر، لو كان مرة خلاف نزيد نلم شوية نجيب وحده. كاينين اللي كثر على هكذا، الانسان يبدا درجه بدرجة بشوية. هاني هنايا نكمل كيما هذا القماش تاع الشتا دار رواج ما شاء الله، اللي يلبسو يولي مليح يدفي، حاجة مليحة. السنة الحاجة اللي راح حتى القماشات متوفرين وملاح. وكيما انا في l'atelier تاعي نفضل دائما وابدا انه القماش تكوموندي من عندي، ما راحش تكون نزيد فيك ولا au lieu اللي تروح الزبونه تشري من الحوانت وتحوس ولا تجي طول عندي، اي تلقى les choix ما شاء الله. Au lieu اللي تخسر الوقت تاع نهار تشري فيه وتروح للدار، تجي هنايا تكوموندي وتجيها كانها شراتها وعلى مقاسها وشوية moins cher الحوانت. والحمد لله وقت عصر السرعة نوفروا الوقت. وشوية يحاسبوني كون يلقاو مثلا القماش يتحبحب، لو كان يلقاو الجودة. الانسان لازم العرض والطلب، لازم الانسان يكون ثقة. والحمد لله عندي les clients تاعي يشهدوا لي بها، ونتمنى يلبسوهم بالصحة والهنا، ودائما معايا الجديد كما اللي يعقدوا كما الكلاسيك الاغلبية، وليت نديرو وحده تعقد ولا voyage ولا حابة هكذا خرجه رسمية. كما هادو القماشات تاع كل يوم ما شاء الله دافيين. عندي les pantalons carrés عراض، عندي les pulls مفتوحين ومقفولين، عندي حجابات لخواتاتنا المحجبين. Même هادو les pantalons اللي عراض وهادو كلهم مستورين ما شاء الله. هاني نكمل الفصاله باه يجيو البنات يلقاو الخدمة. حباباتي ماهيش سهلة باه تصور وتمونطي، والله شوية فيها كنت تعرفوا. الان وصلت لنهاية الفيديو، نخليكم مع متابعه ممتعة، دمتم في رعاية الله وحفظه. نتمنى لكم كل ما هو جميل. نخليكم الى فيديو اخر. والسلام.